فن التجاوز. تعلم التجاوز، لا تكن أسير لحظة عابرة غير صادقة، لا تجعل نفسك صفيد أحد لا يعرف قيمتك، يكبد أغلاله على عنقك فيمنعك من التنفس دونه. خذ الزمن صديقا لك فهو كفيل بالنسيان. حرر نفسك من العبء العاطفي الذي يسبب لك الألم. ابني علاقات صحية جديدة، فكل تجربة سلبية هي فرصة للتعلم. لا تنظر إلى الوراء فيجرك حبل الماضي إليه، بل استخلص دروسا من تجربتك ولا تكرر نفس الخطأ. عش حياتك بكل تفاصيلها، فالحياة مستمرة ولا تقف على أحد. فالتجاوز مفتاح لتحقيق السعادة يا صديقي.